البنات جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم راح نديرو هاد لو بورت بيجو، يعني تري شيك تري سامبل، والحاجه المليحه فيه بزاف انه تري فاسيل، يعني اي وحده فيكم تقدر ديرو. فوالا انا درتلو لي ستراس، مي لكم الاختيار، تقدروا ديروه سامبل سانز ستراس، يعني هذه كيما حبيتو. فوالا راح نبداو ان شاء الله في لو توتو تاعنا، تبعوني كيف راح نديرو. الان هادو هما لي واش راح نحتاج اون اردواز، وهادو لي غولو ا بابي، يعني مش تاع لي بابي تاع بابي الومنيوم ولا لو بابي فيلم. فوالا يكون خشين شويه، يعني حاكم روحو ماشي كيما لو بابي ابسوربون يجي طري. عندنا مقص، قلم رصاص ومسطره، وعندي هذا القماش راهي قاطفه. فوالا سي دو فيلور، راهو اون بلو نوي. هذا راح نغلف به كامل لو بورت بيجو اللي راح نديروه. انا واش راح ندير، راني قصيت ان مورسو كتر شويه على لاغدواز هذه، وحطيت تو سامبلومون رايحه نغلف هاد لاغدواز. بيان سور انني حطيت لو بيستولي تاعي يسخن، لو بيستولي اكول، يعني ننصحكم به هاد لو بيستولي مليح في الدار، يعني يساعد بزاف سورتو في لي توتو هادو. فوالا انا رايحه نحكم وندور كامل لاكول هادي على لاغدواز تاعنا. فوالا البنات، ابخي ما لصقتها راح بيان سور هذه ثاني نغطيها لي جايه من اللورا. حكمت ان مورسو ثاني تاع القماش تاعي وقصيته يكون شويه صغير على لاغدواز، وايضا نفس الشيء رايحه نغطيه ونلصقوه بلاكول. هنايا رانا كملنا لا باز، يعني اللي نحطوا عليها لي غولو تاعنا تاع لو بورت بيجو، ورايحين نجوزو لي غولو هادو. بون لو بروميير غولو اللي راح يجي بطريقه، يعني راح يجي افقيا ماشي عموديا، يعني افقيا اللي نحطوا عليه لي بيجو. لو بروميير هذا جاني طويل بزاف، دونك راني درتو 25 سنتيمتر، 25 سنتيمتر هكذا، ورايحه نقصو. هذا الاول، واللي رايحه نحط عليه هذا لو كارطون اللي قصيته ايضا جاني طويل بزاف، راح نديرو نفس الشيء 25 سنتيمتر ونقصو ايضا. فوالا راني نعتلكم كيف حطيته هكذا باش نوقفو. لو دوزيام راح نديروه قل شويه، يعني لو دوزيام كارطون هذا الاول درتو 25 سنتيمتر، الابيض الاول درتو 25 سنتيمتر، وهذا الثاني درتو 20 سنتيمتر، 20 سنتيمتر. بيان سور نفس الشيء راح نقصو، لانه واحد يجي طويل والاخر يجي قل عليه. يعني درت دو في لو بورت بيجو تاعي، الاول درتو 25 سنتيمتر البنات، والثاني راهو درتو 20 سنتيمتر، وهذا اللي نحط عليه ثاني جاني طويل، يعني جا كبير بزاف، راح نديرو قد الاول، يعني لي دو هادو 25 سنتيمتر.
25 سنتيمتر. بالنسبة لهذا اللي قاعدة نقص فيه 25 سنتيمتر، ولي كارطون لي اون بلون لو بروميي درتو 25 سنتيمتر والثاني درتو 20 سنتيمتر. جيسبر هكا راكم فهمتوني. الان بعد ما قصينا لي كارطون تاعنا ودرنا لهم الطول اللي نسحقوه في لو بورت بيجو، بيان سور لا كان تحبوا قل ديروا قل، لا كان حبيتوه كبير ديروه كبير، لا كان حبيتو 3 تحت بعضهم ديروا 3. يعني اللي قلت لكم الاختيار يرجع لكم. هنا راني جي تراسي باش ندير فتحه هكذا باش ندخل لي دو كارطون في بعضهم باش يحكموا لي مليح اوتوماتيكمون. لازم يعني ندير له فتحه صغيره. هنايا راني رسمتها يعني جوست باش نقدر ندير الفتحه مليح. فوالا راني قصيتها الان. الان هنا درت بلو كوتر هذا لانه ننصحكم ديروا بلو كوتر لانه بالموس راهي سي با براتيك. هذا لو بروميي فوالا راني درتو. لو دوزيام نفس الشيء، يعني تحكموا تقيسوا وديروا يعني الفتحه تاعكم في الثانيه هكذا باش ندخلوهم في بعضها. الان ليتاب المواليه يعني ليتاب سويفونت رايحين تو سامبلومون نغلفوا هاد لي كارطون. بيان سور توجور لو تيسو اللي عندنا. نتوما هنايا تحبوا تخيروا اون اوتر كولور ولا يعني قماش واحد اخر باغ اكزومبل يعني قماش فلوري ولا قماش لكن حبيتو اون اوتر كولور لو ساتان. هنا لكم الاختيار يعني عليكم وعلى ليماجيناسيون تاعكم. هنا راني سرعت في لا فيديو مي راهي يعني اون ايتاب تري فاسيل اللي هي تغلفوا فقط وتحكموا بلا كول. بعد ما غلفنا لي كارطون تاعنا راكم تشوفوها رانا غلفناهم كامل. انني هنايا ما درتش لي زيتاب ما نعطيلكمش كامل باش هكذا ما تجيش لا فيديو طويله مي ديروا كيما الاولى اللي نعدتها لكم غلفوهم كامل. يعني حاولوا تحكموا بلا كول فقط راهي تحكم مليح في لي كارطون البنات ما تخافوش. حنا واش رايحين نديروا الان؟ رايحين اون بوزيسيون لي كارطون هادو اللي درناهم اللي غلفناهم على لا باس فوالا كيما راكم تشوفوا وتكاو عليها مليح. هاني لصقتهم الان فوالا يعني بدا يبان لو بورت بيجو تاعنا. جوسك لا راهو يعني حاجه سهله بزاف اي وحده فيكم تقدر ديرو. حنا واش راح ندير؟ جبت لي ستراس انا عندي هنايا في لارجونتي يعني هذا واش لقيت. حبيت ندير في لو دوغي مي ما لقيتش عندي في لي اكسسوار تاعي درتو ارجونتي. راح ندور في لي زيكستريميتي يعني لي بوردور هادو راح ندور عليهم باش يجي بيان فيني وبيان سور نحكمو بلا كول. فوالا البنات راني دورت عليه كامل لي ستراس تاعي وهنا لقيت هذا تاني يعني خلص لي هذا اللي دورت على لي زيكستريميتي تاع لو بورت بيجو تاعنا مي لقيت واحد اخر قلت بوركوا با ان اوتر موديل رايحه ندير به لا بوردور اللي من تحت. رايحه نحكم نلصقو تو لو تور فوالا.
فوالا البنات، ديجا رانا كملنا لو بورت بيجو تاعنا، رانا كملناه. شوفوا انا راني حطيت فيه كلكو زاكسيسوار. جيسبر عجبكم. فريمون راهو ساهل، يعني تري براتيك وباهي. تقدروا يعني ديروا تحطوا فيه لي بيجو تاعكم. مام لتحت هذه القاعده تاعو تقدروا تحطوا عليها دي تقدروا تحطوا عليها دي باغ ولا لي بوكل دوغي تاعكم. الان الا كان عجبتكم لا فيديو هذه، ما عليكم غير تشاركوا في قناتي هاو ميد باي امل، وتعملوا لي دي بوس بلو يعني دي لايك، وجيسبر فريمون تجربوا لو توتو هذا. سلام البنات.